وحيد، صح فطورك. خويا العزيز، صح فطورك، تقبل الله منا ومنكم ان شاء الله. واش راكم، لاباس؟ الحمد لله نعمه، وانتم؟ انا عندي budget دوكا تاع 9 ملايين و400 وحبيت نجيب صالون باش نعمر الدار تاعي، واش proposer عليا؟ خويا العزيز، عند مبني اثاث قليعه عندك الاختيار entre 3 صالون ب le budget تاع 9 ملايين و400، يعني 3 صالون بسم الله ما شاء الله، qualité rapport prix. باش التفصيل تاعهم على يكون على الشكل الاتي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا احبائنا في قناتكم على اليوتيوب. خويا رحيم عطاني سؤال جد مهم. شهر رمضان المبارك على بالنا اللي فري فيه مورا يجي الحوايج تاع العيد، mais كاين بزاف الجزائريين تقول لك ماذا بيا كي يوصل العيد نبدل le salon تاعي. خممنا لكم يكون عندك 9 ملايين و400 وتاخذ تشري عندنا عند مبني اثاث قليعه. le premier salon هو le salon classique. هذا le salon classique راهو en 6 places، 3 places تاعو فيها 2 متر، 2 places تاعو فيها 1 متر 50، وال une place تاعو فيها 1 متر. فيه مخدوم en densité 30، مخدوم en bois rouge، و les pieds تاعو راهم en bois hêtre. هذا le salon classique en 6 places نمدو لكم معاه خمسة les jetés offerts، وعندكم le choix couleurs، عندكم اكثر من 43 couleurs تخيروها عند مبني اثاث قليعه. حاجة جد مهمه، تواصلوا معايا عبر ال numéro تاعي 06 62 29 87 58. هذو les trois modèles تشوفوهم، راني خادم plusieurs couleurs لكم، حبينا نعرضوها لكم. هذا le salon classique، ما تنساوش les pieds تاعو en bois hêtre، و les pieds تاعو يتبدل اللون تاعهم حسب le tissu bien sûr. en 6 places في le salon classique 9 ملايين و400، واصل عندكم حتى للدار. الاختيار الثاني احبائنا هو le salon meublé، bien sûr راهو معروف في اللون الرمادي، و le socle تاعو راهو autour كامل بال bois hêtre، وراهو في la couleur noire. وشوفوا احبائنا كي يكون الصالون في la couleur grise و les pieds في la couleur noire ودولو une table basse في la couleur noire، vraiment بسم الله ما شاء الله. هذا le salon meublé، 3 places تاعو فيها 2 متر 20، deux places تاعو فيها 1 متر 60. كي يكون en 5 places بال budget تاع 9 ملايين و400 نمد لكم هذا le pouf مع offert. Le salon meublé capitonné autour du tour، densité 30، مخدوم en ressort، les accoudoirs en bois rouge، والخدمة المتقونه عاد meublé اثاث قليعه. ختامها مسك يا رحيم، تفضل معايا. نختموا لكم بال budget تاع 9 ملايين و400 un salon 6 places جد فخم. هذا le salon خويا رحيم، à chaque fois نبيعوا لي راه في ال showroom في la couleur beige، نخمو نقولوا شنو la couleur نديروها، والو نولوا في la couleur beige ب les pieds nature بال bois hêtre. Le salon Monaco، dimension تاع 3 places تاعو 2 متر، 2 places تاعو 1 متر 50. راكم تشوفوا باللي مخدوم les accoudoirs en bois rouge، مخدوم en densité 30. نمدوكم معاه خمسة les jetés، تحبوهم imprimés ب la ouate، تحبوهم couleur unique. هذا le salon Monaco en 6 places بهذه الخدمة ب le choix couleurs 9 ملايين و400 هاد مبني اثاث قليعه. يعني خويا رحيم، عندك budget تاع 9 ملايين و400، عندك ثلاثة اختيارات، وربي يوفق ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.